اهلا وسهلا مع فيديو جديد، ونتكلم النهارده عن موضوع دورة الاستغلال النرجسي. وليه سميناها دورة اصلا؟ علشان طبعا هي عبارة عن مراحل متكررة بتلف حوالين بعضها، لما بيخلص المراحل بتاعته بيرجع يعيد من الاول وجديد. هو ده النرجسي. ومراحل استغلاله للضحية بتاعته من البداية للنهاية، وهي مفيش نهاية طبعا لان هي مستمرة زي ما قلت لكم. فهو بيعمل المراحل بتاعة الاستغلال بتاعته، وبعد ما بيخلص بيرجع يلف ويرجع تاني ويكمل نفس الموضوع مع الضحية برضه. هنتكلم النهاردة عن دورة الاستغلال النرجسي، وازاي النرجسي بيتعامل مع الضحية في الموضوع ده. الكلام ده طبعا احنا بنتكلم عنه علشان نبقى عارفين احنا بنتعامل مع الناس ازاي، ونقدر ناخد فكرة عن الشخص اللي انت بتتعاملي معاه او اللي احنا بنتعامل معاه، هل هو فعلا دي علامات نرجسية او علامات شخص نرجسي ولا لا، عشان نلحق نفسنا بدري بدري بدل ما نتورط في العلاقة للنهاية. كذلك برضو الناس اللي هم يعني تعرضوا فعلا للعلاقة دي كاملة واتأذوا منها أذية كبيرة، يقدروا حتى يعالجوا نفسهم ويفيدوا نفسهم ويفيدوا أقاربهم أو الناس اللي مختلطين بيهم، إذا كانت بنتك أو ابنك أو أي حد يهمك في الموضوع ده، إنك أنت تعرفه إيه هو مقبل على إيه والعلامات عاملة إزاي. فلازم كل واحد عنده فكرة عن المشكلة اللي هو مر بيها علشان يقدر يفيد غيره وينصحه نصيحة مظبوطة. عايزين نتفق يا جماعة زي ما قلت من شوية ان العلاقة النرجسية علاقة مستمرة وعلاقة لا نهائية، الا اذا انت اللي انهيتي العلاقة، لو انت اكتشفتي فعلا ان انت متورطة في علاقة سامة. اما لو انت ما اكتشفتيش او ايا كانت الاسباب اللي منعتك عن انهاء العلاقة السامة ديت، هتفضل مستمرة طول العمر، مدى الحياة. هتفضل مدى الحياة موجودة معاكي، بتستنزفك نفسيا وجسديا وكل حاجة وماديا، وكل ما انت عايزة تقولي قولي يعني. اذا كان الكلام ده طبعا اذا كانت ست او راجل يا جماعه، عشان برضو نبقى متفقين. العلاقه النرجسي، الشخص النرجسي ممكن يكون ست وممكن يكون راجل وممكن يكون ابن او ابنه او اب او ام او حما او اي حد بنتعامل معاه في حياتنا، هو وارد انه يكون هو شخص نرجسي. عايزين نبقى متفقين برضو ان احنا دلوقتي العلاقه النرجسيه دي يا جماعه مش علاقه بمعنى المفهوم، لان العلاقه بتبقى علاقه طبيعيه، اما دي علاقه مش طبيعيه فما بتسماش علاقه، بتبقى اسمها استغلاليه، علاقه استغلاليه. لان النرجسي بيفتقد كل التعاطف. شخص يفتقد التعاطف يعني ما بيحسش بمشاعر الاخرين، يعني مش هيتجاوب ولا هيتعاطف معاهم في اي تاثر. اذا كان في اساءه حصلت لهم او تعرضوا لمشكله معينه، هو مش هيحس بيهم اصلا. فهو عايش حياته كلها على انه هو المترفع عن الاخرين، وانه بينظر للناس كلها على انها مش من مستواه، ولا ولا في تفكيره ولا في اي حاجه خالص. هو ما يشبهش اي حد. الناس بالنسبه للنرجسي يا جماعه هي يا دوب حاجه بيتغذى عليها، عايش على التغذيه، او على انه بيمص في دم الناس دي، بيمص في مشاعرهم وبيمتص كل طاقتهم الايجابيه، علشان هو اصلا بيفتقر للحاجات دي، هو مفتقد للكلام ده كله، فبيتغذى على الناس دي. هم بالنسبه له الناس دي الضحايا دول بيدوا له الاحساس بالانبهار، وان هو متميز، وان هو حاجه كفء جدا، وانه حاجه مش موجوده في الدنيا. فهو ده اللي بيتغذى عليه وهو عايش عليه النرجسي. النرجسي عاوز دايما اللي يمدح فيه واللي يميزه واللي يعامله بمعامله فوق البشر وفوق اي حد، مش زي اي حد. فهم الناس بالنسبه له المسمى ده ان هو بيستغلهم فقط عشان يحقق الحاجات اللي هو بيفكر فيها وبيطمح ليها. بيستغلهم، يعني واحد مستغل، واحد حاسس انه مفيش حد زيه، فلازم يستغل كل اللي حواليه لتحقيق ده، علشان دايما يفضل متميز بينه وبين نفسه. يعني بيفهم نفسه ان هو فوق الناس، وان هو متميز جدا، وعنده شعور بان هو بالعظمه والجمال وكل حاجه حلوه فيه هو، وان هو لازم يتعامل معامله مختلفه خالص عن اي حد. فبالنسبه له كل الناس عباره عن ادوات لتحقيق ده كله. النرجسي محتاج من الناس اللي بيتعامل معاهم او اللي بيرتبط بيهم بعلاقه ان هم يشعروه بان هو ان هم امتداد له، ان هم ما لهمش اي قيمه جنبه، ان هو هو المتفرد بكل حاجه، هو المنفرد بكل القرارات وبكل التفكير، وان قراره الصائب وان تفكيره هو الصح، وهم يسبحوا بحمده فقط. يعني هم اللي يقولوا ايوه امين، هو يقول ولا الضالين، هم يقولوا وراه امين. فالعلاقه النرجسيه يا جماعه اللي بين النرجسي وبين ضحيته هو اللي بيشكلها، وهو اللي بيرسم خطوطها، وهو اللي بيوجهها حسب هواه هو، مش حسب الشخص المقابل له او الشخص اللي هو مرتبط بيه بالعلاقه. العلاقه كامله بتبقى متوجهه بالكامل عن طريق الشخص النرجسي. هي بالنسبه له عباره عن اللعبه ديت عباره عن ان هو بيبدا يعمل او زي الصياد كده زي ما بيقولوا،
بيحط الفخ للفريسه بتاعته بطريقته، بيظبطه، بيخلي الفريسه تنجذب ناحيه الفخ، وبعدين بعد ما بتقع في فخه يبدا ياكلها او يبدا يذبحها بالذبح ده اللي هو الاهانات بقى والاساءات والكلام ده كله. حتى لو النرجسي نجح في كده يا جماعه ان هو يوقع الضحيه، كل يوم يوقع ضحيه في شباكه، فهو برضه ما بيشبعش وما بيتعبش، ويا دوب بيبقى عنده شعور بالسعاده او ان هو قدر يعمل حاجه، نشوه انتصار بتبقى عنده، بيقدر يحس بيها لفتره يعني قصيره مش طويله، وبعد كده بيبدا يزهق ويدور على حد تاني. فهي دي دوره الاستغلال النرجسي، هنتكلم عنها بكل التفصيل. زي ما قلنا يا جماعه النرجسي متعدد العلاقات، فبيفضل كل يوم مع ضحيه شكل، وكل يوم بيبقى معاه اكتر من كذا ضحيه، مش كل يوم ضحيه وبعد ما يخلص عليها يخش على اللي بعدها، لا هو ما بيسمحش لنفسه ان هو يقعد يدور على ضحيه كل يوم، لا هو بيشتغل على كذا هدف، بيشتغل على كذا اتجاه. علشان كده النرجسي يا جماعه بينقي ضحاياه، بيختارهم بعنايه شديده، مش اي حد بيقع ضحيه للشخص النرجسي، هو بينقي وبيختار كويس قوي الناس اللي عندهم مميزات وناس ناجحه في حياتها، وصفات حلوه هي مش عنده، علشان يحس بانه انتصر وانه احسن منهم. فاول مرحله يا جماعه معانا في مراحل دوره الاستغلال النرجسي هي مرحله الاغراق العاطفي، او انه يغرق الضحيه بالرومانسيه والحب والمشاعر الجميله. اما المرحله اللي بعد كده وهي انه يبدا يسحب الاهتمام بالضحيه، فيبدا يبطل تماما الكلام الحلو والكلام الجميل اللي هو بيديه للضحيه. المرحله الثالثه وهي ان هو يبدا يتركها تماما، اللي هي الالقاء والتخلي، هيبدا يترك الضحيه ويصمت تماما في التعامل معها. والمرحله الرابعه بقى اللي احنا بنتكلم اللي هي لا نهائيه، ان هو هيبدا يحاول يستعيد الضحيه مره ثانيه. وهنتكلم عن مرحله كده بالراحه علشان نقدر نفهم كل مرحله ماشيه ازاي. المرحله الاولى يا جماعه اللي هي مرحله الاغراق العاطفي. مرحله الاغراق العاطفي ده يا جماعه مرحله صعبه جدا ان حد ينجو منها، لان انت بتتعرضي او بنتعرض لمرحله اهتمام او كميه من الاهتمام غير طبيعيه، كميه اهتمام بقى وحب واطراء ومشاعر ووصف في محاسننا بشكل كبير جدا، بطريقه انت نفسك يعني ممكن الواحد يحس بان هو الموضوع مبالغ فيه، لكن مش هتقدر، محدش يقدر ينكر ان هو محتاج للمدح والكلام الجميل، محدش يرفض ابدا الكلام الحلو. فهو كمان ذكي جدا وشاطر جدا في المرحله دي، لان هي دي اهم مرحله بالنسبه له، ان هو بيوقع بالضحيه في الفخ بتاعه، ان هو يحسسها ان هي مفيش منها، وان هي كلامها كله صح، وجمالها فتان، والرأي اللي بتقوله صائب جدا. انا كنت فين من زمان، ويا ريتنا اتقابلنا من زمان، انا بصراحه ما كنتش متخيل ان انا احب حد زيك. او بتكلم برضو على يا جماعه ما تاخدوش كلام برضو على المذكر او المؤنث، انا بتكلم على الشخصيه، ان انا يعني ما كنتش اقدر ادور في الدنيا كلها، ولفيت الدنيا كلها مش هلاقي حد زيك، وما كنتش هقدر الاقي حد يحبني بالشكل ده او فيه المميزات الجميله دي. كميه اغراق في المشاعر الجميله لا حدوديه وملهاش نهايه. هتلاقي نفسك كامله جدا ومثاليه من كل ناحيه، يعني كل حاجه فيكي جميله طبعا، ده يعني حاجه هتبهرك جدا، هتلاقي نفسك منبهره جدا بالشخصيه اللي قدامك، ورد فعل طبيعي جدا ان انت هتتعلقي بيه، لان انت هتنجذبي للتمييز، وان هو بيميزك وبيحبك وبيقول عليكي كلام حلو، وكمان بيظبطك جدا في الموضوع دوت، انه بيخليكي تحسي بمشاعر انت تحسي انك طايره من على الارض، يعني ان كلام طبعا يا ريتنا اتقابلنا من زمان، انا ما كنتش متخيل ان اقابل واحده زيك، كلام كبير جدا وكلام جميل قوي النرجسي بيقدر يتعامل بيه. النرجسي بيديلك فكره عن نفسك انت نفسك ما كنتش متخيلاها، انت كل حاجه فيكي تمام، وكل حاجه مظبوطه، وكل حاجه جميله، وكل حاجه بتقولها صح 100%، مفيش غلطه فيكي زي ما بيقولوا. طبعا بعد ده كله انت كده بالنسبه له فتاه احلامه، يعني هو اصلا ما كانش يحلم على حسب ما هو فاهمك ان يقابل واحده زيك، فمن الطبيعي هيبقى في حب. يعني الكلام اللي هو بيقوله لك ده اصلا معناه، حتى لو ما قالكيش انا بحبك كلمه صريحه او صرح لك بمشاعره صريح، انت كده كده بتفهمي خلاص، والكلام معناه كده. النرجسي بيعتبرك بالنسبه له في المرحله دي فرصه، وبيفهمك كده، بيفهمك ان انت فرصه ذهبيه ما كانش يحلم انه يقابلها في يوم من الايام، يعني هو خلاص لف الدنيا كلها ولقى اللي بيدور عليه دلوقتي. المعامله اللي بتتعامل بيها الضحيه في الوقت ده يا جماعه بتكون معامله فائقه، معامله رهيبه جدا، معامله لا مفيش حد يتحملها. هي بتتخيل ان هي بقى خلاص مفيش حد هيحبها بالشكل ده، فهي كده يعتبر لقت هي اللي هي بتدور عليه. مفيش واحده في الدنيا او واحد بيكره الاهتمام او الاهتمام الفائق. الواحد بيحب يحس ان هو برضو
الناس بتحبه، الناس بتشكر فيه وبتمدحه والكلام ده كله. ما بالك بقى بواحد جه يعني بيفهمك ان انت ما فيش منك في الدنيا. فهي كمان بتعتقد ان هو ده فتى احلامها، هو ده فارس احلامها اللي جاي ينقذها من، اذا كانت هي بقى عايشه كويس او عايشه وحش، لكن هي خلاص كده اللي هي بتدور عليه كله لقته. طبعا يا جماعه كل الكلام ده بيكون كذب. مش كذب ان الشخصيه ما فيهاش الصفات دي، لا، الكذب اللي هو الخداع اللي هو بيقول فيك الكلام الحلو ده حتى لو هو فيك، لان هو طبعا زي ما قلت لك بينقي الضحيه بتاعته، ما بياخدش اي حد. فانت اكيد فيك الصفات اللي هو بيقولها دي، ولكن هو بيخدعك عشان يجذبك له، عشان يوقعك في الفخ بتاعه. هو ما يقصدش الكلام ده بجد ان هو معجب بيكي حقيقي، او ان هو منبهر بيكي فعلا. ايوه هو انت مبهره فعلا، ولكن هو كان يقصد بكده انه يوقعك في فخه عشان تبقي ضحيه له. المشكله كمان ان هو بيتكلم، في ناس قالوا لي يا جماعه ان النرجسي بيشوفوا منه كلام وحاجات تعتبر بتثبت اللي هو بيقوله، ان هو مدرك فعلا اللي بيقوله، ان هو اللي بيقوله ده صادق فعلا، هو بيحبها فعلا، او بيعتقد ان هي انسانه فوق الوصف. هي بيثبت لها بحاجات معينه كده عشان تصدق. امال هتقعي في الفخ ازاي؟ لازم تكوني مصدقه ان دي مشاعره ناحيتك فعلا. المشكله بقى ان النرجسي بيقدر يمثل كويس قوي ان هو مقتنع باللي هو بيقوله، يعني هو بيتكلم الكلام ده بيبقى مصدقه في المرحله اللي هو بيأديها دي علشان يوقعك في الفخ بتاعه. علشان كده هو نفسه بيصدق اللي هو بيقوله. النرجسي كذاب لدرجه انه بيصدق كذبه، كذاب، والغش بتاعه بيصدقه. فهو طبعا مجرد ان هو بيملاكي بكل المشاعر الجميله دي والصفات الحلوه اللي بيشكر فيكي بيها. هتيجي بقى المرحله اللي بعد كده اللي هي اول غلطه هتعمليها. مجرد ما هتعملي اول غلطه، وممكن تعتبريها مش غلطه كبيره، ممكن اي غلطه، لان دي مراحل زي ما قلت لك في حياه النرجسي. اول ما تيجي اول غلطه زي ما قلت لك هيبدا يسيبك تماما، ويبدا يتخلى، يبدا يسحب الاهتمام اللي كان ابهرك بيه وغرقك بالمشاعر الجميله قوي. هيبدا يسحب الكلام ده كله منك فجاه، هيتغير 180 درجه. تخيلوا على اول غلطه 180 درجه هتلاقوا بني ادم تاني خالص. زي ما قلت لكم يا جماعه، المرحله الاولى دي هي اخطر مرحله، وهي الاغراق العاطفي ده، لان هو مفيش حد هيقدر يتحمل او يقاوم المشاعر دي كلها. فهتقع فريسه سهله جدا في ايد معظم الناس، بتقع فريسه سهله في ايد النرجسي. انا بتكلم عن الشخص النرجسي، مش اللي بيمدح فينا عشان بيحبنا فعلا، عشان ما نفهمش غلط. اي حد هيتعرض للموضوع ده هيقع على طول في ايد النرجسي، وتبقى فريس مش تقدر تقاوم الحاجات دي كلها. للاسف يا جماعه المرحله دي وهي اخطر مرحله، وللاسف محدش بيقدر ياخد باله في الحته دي. يعني انت معلش مش هنقدر نقول ان حد يقدر ياخد باله ان الشخص ده نرجسي من الكلام الجميل اللي هو بيعمله ده كله، لان دي مرحله كلها اهتمام بالغ ومرحله حب رهيب وحاجه كده ولا في الخيال زي ما بيقولوا. فصعب جدا، وانا بقول لكم مستحيل حد يقدر ينجو من المرحله دي، صعبه جدا. محدش يقدر يقاوم الانبهار يا جماعه في المرحله دي. انت بتنبهري بالاغراق العاطفي اللي هو ملاكي بيه وملا حياتك بيه. علشان زي ما قلت لكم من شويه ان اي حد في الدنيا بيحب يحس بالحاجات دي، بيحب يحس بالمشاعر دي، وبيحب يحس بالاهتمام والحب، وانه مفضل عن ناس تانية كتير، يكون بالنسبه لشخص معين هو كل اهتمامه وهو كل حياته. فجأة انت بتلاقي قدامك شخص بيحب كل حاجة فيكي، كل حاجة، حتى لو فيكي بعض العيوب اللي ممكن تكون انت عارفاها في نفسك، هو كمان هيتقبلها. هتلاقيه متقبل، لانه لازم يكون، اصل دي مرحلة الفخ يا جماعة. الفخ ده لازم يكون حاجة حلوة علشان تجذبك بالكامل. فانت مش هتقدري تقاومي ان هو معجب بيكي بالكامل، حتى بكل صفاتك وبكل حاجة فيكي. النرجسي محترف في الموضوع ده. النرجسي بيعرف جدا يجذب الفريسة للفخ بتاعه. فموضوع ان انت ينضحك عليكي في الموضوع دوت يا جماعه، ده ما يديلكيش انك انت تلومي نفسك او ان انت تزعلي من نفسك علشان ان انت وقعتي في الفخ ده. اي حد زي ما قلت لكم، اي حد مش هيقدر يقاوم المرحله، بالذات المرحله الاولى اللي هي مرحله الاغراق العاطفي دي. محدش يزعل من نفسه ويقول ازاي انا وقعت زي المغفل او المغفله، او توصف نفسها بان هي على قدر من الغباء او انها ما كانتش ذكيه بما يكفي. لا يا جماعه، الموضوع صعب وكبير جدا على اي حد، او على اي انسان عاطفي او اي انسان طبيعي. طب هو ازاي بيقدر يتعامل معاكي بالاحترافيه ديت، وبيقدر يقول لك على كل اللي انت بتحبي تسمعيه ويقوله لك؟ هو طبعا كده كده بيبقى، يعني مش هنقول بقى انه مذاكر، لا، هو بيبقى كده كده مهتم بيكي بشكل كبير، بيتابعك على وسائل التواصل الاجتماعي، بيشوف صفحاتك، بيشوف اهتماماتك، ويكلمك عنها ويكلمك بيها وانه بيحبها. يعني هيشوف كل الحاجه اللي انت بتحبيها ويعملها، كل الكلام اللي بتحبي تسمعيه وهيقوله لك.
دي حاجه طبعا لازم يكون دارسها كويس قوي، يعني هو دارس شخصيتك كويس قوي وبيقعد يسالك بقى ويسمع منك كتير، فانت حضرتك بتقعدي يا عيني تتكلمي معاه بكل سلام وبكل نفسيه سليمه وتعاطف. يعني هو زي ما قلت لك بيبقى قبل ما يبدا مرحله الاعداد للفخ دي اصلا، قبل ما يبدا مرحله الاغراق العاطفي، بيكون حافظك تماما، بيكون عارف عنك كل حاجه وعارف كل تفاصيل حياتك والحاجات اللي بتحبيها عشان يقدر يوصلها لك. طبعا اول ما بيدخل بقى في المرحله بتاعه الاغراق العاطفي اللي احنا اتكلمنا عنها، اول مرحله دي بيبدا يسالها عن اهتماماتها وعن اللي بتحبه واللي ما بتحبوش، مرحله استجواب زي ما بيقولوا. بيبدا يتعامل معاها بقى ايه، بيخزن، بياخد كل المعلومات دي منها مباشره، مش بيكتفي باللي هو سمعه في وسائل التواصل بقى وكده، لا هو بيبقى عارف عنها اهتمامات عشان يبدا يستدرجها للفخ بتاعه. بعد كده لما بتقع في الفخ بتاعه، بيبدا في اثناء مرحله الاغراق العاطفي بيبدا يتعامل معاها بموضوع ان هو يسال ويسمع، يركز معاها كويس قوي في اللي هي بتقوله، لان هو اللي بتقوله ده هو كل حياتها وكل اسرارها، ممكن تحكي له كل حاجه عن حياتها. انت طبعا بعد ما وقعتي في الموضوع بتتعاملي مع الانسان ده على انه محل ثقه، وان هو مفيش منه في الدنيا، وراجل مثالي جدا، او انسان او شخص اللي هو النرجسي يا جماعه، مش راجل بالذات او ست، انسان مثالي وفوق من مستوى الشبهات زي ما بيقولوا. فبتبداي تحكي له كل حاجه في حياتك، بيبقى فيها اسرارك، علاقاتك باهلك، علاقاتك باصحابك، ويبدا يعرف كل نقاط ضعفك عن طريق الكلام اللي انت بتكلميه معاه ده، الحاجات اللي بتتمنيها والحاجات اللي نفسك تحققيها، طموحاتك، الحاجه اللي ما بتحبيهاش، الصفات اللي بتحبيها اكتر، صحباتك اللي بتحبيها ودي ما بتحبيهاش ودي فيها صفات قد كده. كل حاجه عن حياتك انت بنفسك هتحكيها له. المرحله دي يا جماعه اللي هي بتخليه بيبدا بقى يقرب منها تماما، بيقرب من الضحيه قوي، ويبدا يخليها هي كمان تقرب منه لا شعوريا. يعني هي اصلا هي اللي بتحس من نفسها انها عايزه تبقى معاه باي شكل من الاشكال، عايزه دايما تبقى معاه وعايزه تسمعه وعايزه تتكلم معاه. فهو هيظبط العلاقه دي جدا وهيوطد ويقوي جدا الرابطه دي، العلاقه اللي انا بتكلم عليها اللي هي علاقته بالضحيه الجديده، ان هو هيحاول يقرب على قد ما يقدر ويخليها هي كمان ترتبط بيه بشكل كبير جدا علشان يجهزها للمراحل اللي بعد كده. المرحله الثانيه يا جماعه في مراحل او دوره الاستغلال النرجسي، وهي مرحله سحب الاهتمام. فجأة بتقومي من النوم الصبح، بتقومي تاني يوم، بتقومي بيبقى لسه معاكي امبارح كويس، وفجأة تاني يوم تلاقيه اتغير تماما، وتلاقي حاجة تانية خالص، تلاقي مفيش أي اهتمام، مفيش أي مشاعر، مفيش أي حب. خصوصا ان انت خلاص بتبقي في المرحلة السابقة اللي هي بتاعة الإغراق العاطفي، بتبقي خلاص بقيتي مرتبطين ببعض ارتباط كامل، وانت نفسك بتبقي مشاعرك بالنسبة له في السماء. يعني خلاص هو بيبقى ما بيرفعش ايده عنك، او ما بيبداش المرحله الثانيه قبل ما يطمن تماما انك، ما بيبداش يرفع ايده عنك خالص، او يبدا يعمل مرحله سحب الاهتمام غير لما يكون مطمئن تماما ان انت خلاص تاكدت تماما ان هو ملكيش حد في الدنيا غيره، وان هو فارس احلامك، وهو الحب الخرافي المعجزه اللي انت كنت بتدور عليه. تمام. المرحله الخطيره اللي احنا فيها دلوقتي المرحله الثانيه، اللي هي مرحله التهزيء بقى. يبدا يقلل من قيمتك ويبدا ينتقدك على الفاضي وعلى المليان، بالرغم ان انت كنت امبارح كنت في السماء بالنسبه له، كنت فتاه احلامه، وان انت كنت حاجه رمز للكمال بالنسبه له، وان مفيش حد زيك. هيبدا يعمل عكس تماما ما كان بيعمل. هتلاقي نفسك مضطربه، ما انتش مش فاهمه ايه اللي بيحصل، ازاي كان امبارح بيقول لي كذا والنهارده بيقول لي الكلام دوت. المصيبه ان هو هينتقد كل حاجه قالها قبل كده، يعني كل حاجه قالها او مدح فيها هيقول عكسها المرحله اللي احنا فيها دلوقتي اللي هي بتاعت سحب الاهتمام دي. يعني هيتقلب، هيبقى على النقيض تماما، يعني هيتغير، هيبقى حاجه في منتهى السوء. هتبقي بالنسبه له، هتلاقي نفسك بالنسبه له حاجه سيئه جدا. امال مين اللي كنت بتتكلمي معاه امبارح دوت؟ معرفش. هو الشخص ده اتبدل لكن بنفس الشكل مش ممكن. انت نفسك هتتصدمي من كميه الاهانات اللي انت هتتعرضي لها. هينتقد لبسك، هينتقد شكلك، كلامك، طريقه كلامك اللي كانت بالنسبه له حاجه وهميه. المشكله كمان انه هيبدا يبقى فيه سخريه، هيبدا يتريق عليك كتير على اي حاجه وعلى اي هفوه هتعمليها. اي حاجه هتعمليها حتى لو كانت حلوه بالنسبه له، هتستغربي جدا ان هو يعني بيسخر منها. وكمان اي نجاح هتحققيه هيقلل منه، بعد ما كنت بالنسبه له الانسانه الناجحه، الانسانه اللي مفيش منك. المشكله انه مش هيجيب كلام جديد، المشكله انه هيجيب نفس الكلام اللي كان بيقوله قبل كده على صيغه مدح، دلوقتي هيبقى كله اساءه وسخريه ونقد.
لا وكمان هيبدأ يقول لك كمان ايه بقى، انت ازاي بتعملي كده، لا انت المفروض تعملي كده، لا انت يعني عكس تماما ما كان بيمدح فيكي يعني، وليكن مثلا طريقة كلامك، هيقول لك لا انت لازم تغيري طريقة كلامك، بعد ما كانت طريقة كلامك دي بالنسبة له حاجة مبهرة وكان مبهور بيها وكان بيفهمك ان هي حاجة ولا في الخيال. هتبدأي تحسي بان العاطفة اللي كانت بينكم والارتباط الرهيب اللي كان بينكم هيبدأ يختل، هيبدأ يحصل فيه بعد، هتلاقي ان هو بينسحب من حياتك بعد ما كان مليها بكل المشاعر اللي احنا اتكلمنا عنها. هيبدأ يشعرك بان انت فعلا خلاص ما عدتيش مثالية بالنسبة له، ان انت ما عدتش ليكي اي قيمة عنده بعد ما كانت العكس تماما. كل ده علشان يبدأ يدمر ثقتك بنفسك وتشك في نفسك وفي تصرفاتك، علشان يحاول يخليكي يشغلك في انك انت تبدأي يوهمك بانك لازم تتغيري وان انت ما بقيتيش زي ما هو فاهم، وان انت كده خطأ وكل حاجة في حياتك غلط، فلازم تتغيري ولازم تغيري كل تصرفاتك. المصيبة الأكبر ان كل ده بدون أي هدف، بدون سبب. هتلاقي ان كل ده بدون سبب، بدون سبب مباشر. يعني انت هتحس ان فعلا انت هتبقى متأكدة انك ما عملتيش حاجة تستدعي كده. المشكلة زي ما قلت لك هو بينتقد اللي كان بيمدح فيه، يعني ما بيقولش ما بيفاجئش بتصرف جديد في حياتك او حاجة بيفاجئ بيه، لا ده بيتكلم على الحاجات اللي ابهرك بيها واللي كان معجب بيها ومبهور بيها وخلاص وكان مقتنع بيها، هيعرفك او هيبدلها تماما في دماغك ان كل اللي كان بيشكر فيه ده وحش، كل ده كان غلط. زي ما قلت قبل كده انت بتقعي، بتبقى في مصيبه كبيره طبعا، بتفاجئي وبتتصدمي، بتقعدي بقى تلفي حوالين نفسك وتفكري يا ترى انا عملت ايه، ومعقول الكلام ده بجد، لا معقول الكلام ده اللي بيقوله ده صح، هو انا فعلا كده، دي الحقيقه بتاعتي فعلا. وهو ده بقى موضوع ان هو يشككك في نفسك وفي قراراتك وفي تفكيرك، ان انت هتقعدي بقى تفكري تعيدي كل المرحله اللي فاتت من اولها، اللي هي مرحله الاغراق العاطفي دي، وتفكري ايه اللي كان فيها بكل تفاصيلها، تقعدي تفتكري طب لما انا عملت كده هو كان مبسوط، وكان لما انا عملت كده كان منبهر بيا، ايه اللي غيره المره دي؟ هتقعدي تلف حوالين نفسك كده ودماغك مش هيبطل تفكير. وكل اللي انت فيه انت بتدوري على سبب، كل البحث وقتل نفسك في انك تبحثي على ايه اللي جرى، كل ده عشان تدوري على سبب انت تكوني عملتيه علشان فعلا تدي لنفسك او تديله المبرر للتغير اللي هو فيه ده. طيب نقف هنا بقى عند النقطه دي يا جماعه، لان هي دي المرحله الفاصله في حياه العلاقه بينك وبين شخص نرجسي. احنا قلنا المرحله اللي قبل كده صعب ان انت تقاوميها، وصعب ان حد يقدر ياخد باله ان الشخص اللي بيمدحه وبيشكر فيه بالشكل الفظيع وبيحبه ومخليه مثالي لدرجه فائقه بالشكل ده، انه يكون بيخدعه. محدش يقدر يستوعب ولا يصدق الكلام ده. طب انت فجاه بقى لقيتيه اتغير بالشكل ده، دورك انت ايه بقى؟ المفروض ان انت كده يعني، برضو بتكلم عن اهتمام بالغ وفائق. انا بتكلم على الخداع يا جماعه، اللي هو الاهتمام البالغ والفائق، وتاني يوم تلاقي عكس ما اتقال امبارح. الكلام والتفاصيل وكل حاجه كنت عايشاها معاه هتلاقيه بيقولها هي، لكن عكس ما قالها امبارح. فاهمه يعني الموضوع مش موضوع ان انا اكتشفت موقف جديد، او احنا كحياتنا مع بعض بنكتشف بعض كل يوم، ونلاقي كنت معجب بحاجه النهارده اكتشفت فيها حاجه تانية انا مش معجب بيها بكره. لا يا جماعه، ده هو هيشككك في نفسك، في ان انت اصلا ما كنتيش كويسه من الاول. طب هو كان بيقول، انت هتقول لنفسك ازاي؟ طب هو كان بيقول لي كده ليه؟ هي دي النقطه اللي انا عايزك تقف عندها، اللي هي دي اللي عارفين الشمس لما بتظهر، هو ده ان انت بتعرفيه على حقيقته، بتعرفي الشخص ده على حقيقته، مفيش كلام، خلاص انت ده تاكيد كامل بان الشخص اللي معاكي ده مش طبيعي، انسان مش طبيعي. واحد بيقول كلام النهارده وعكسه بكره، وبعدين مش النهارده وبكره وبعده، لا ده مرحله، ده كانت في مرحله وفجاه تاني يوم تلاقي عكس مكان. هي دي النصيحه اللي انا بنصحها لاي حد، انه يفكر كويس قوي في النقطه دي وهو في المرحله دي، ان الشخص اللي معاه ده فعلا غير طبيعي وشخصيه سامه، وهو انت في فخ دلوقتي، وانت عندك دلوقتي تقدري تلحقي نفسك في الوقت ده. لو استمريتي في العلاقه اللي بالشكل ده، او اي حد يا جماعه، مش حد معين، اي حد يستمر في علاقه بالشكل ده هو بيهين نفسه وبيأذي نفسه وبيسيء لنفسه. فانت عندك الدنيا بانت، يعني الموضوع بان زي الشمس، الحقيقه يعتبر دلوقتي واضحه تماما ان الشخص اللي معاكي ده شخص سيء. بلاش نقول نرجسي واحنا ما نعرفش المصطلحات. انت كده عرفتي ان الشخص ده بيغشك وانسان مفيش ثقه. انت ما تقدريش تثقي في واحد زي ده. النهارده كان بيقول لك انت جميله، لا بكره يقول لك لا ده انت كنت وحشه. مش ممكن. يعني لازم في المرحله دي، هي دي المرحله الثانيه ده يا جماعه، المرحله الفاصله في حياتك وفي حياه اي انسان بيمر بعلاقه مع شخص غير طبيعي. هي علاقه نرجسيه، لكن انا هفترض ان الشخص الطيب اللي زي حالاتنا مثلا، الضحيه مثلا، ما تفهمش يعني ايه نرجسيه وما تفهمش الكلام ده كله.
يوم ما تقوم الصبح تلاقي نفسك او تلاقي نفسك في تغير الشخص اللي انت كنت معاه او اللي انت كنت معاه 180 درجة، تهرب بجلدك وتنفد بجلدك على طول من العلاقة دي، لان دي اللي بعد كده دمار. اللي بعد كده المراحل اللي بعد كده دي دمار. طيب نكمل بقى المرحلة اللي احنا فيها اللي هي بتاعت سحب الاهتمام، الصدمة، مرحلة الصدمة اللي هي بالنسبة لك ان انت بتفاجئ بانك شخص عكس ما كان بيقول لك على طول. هتبداي انت تكلمي نفسك وتفكري زي ما قلنا ايه اللي انت عملتيه خلاه عمل كده، فتقومي تجري بسرعة تدوري وتروحي تصالحيه بدون سبب، وتروحي تدوري على انك ترجعي العلاقة تاني زي ما كانت هيبقى كل همك انك ترجعي زي ما كنتي وتعيشي الاحلام اللي انت كنت عايشاها قبل كده. هو هيعمل ايه بقى معاكي؟ هيبدأ يرجع لك. هيعمل ايه بقى؟ هيقول لك كلمتين من بحر من كلام كان حلو بيقول، يعني حاجة كده زي اللي بيقول لك بيسحبك بيها تاني. طبعا انت ما هتصدقي مجرد ما يقول لك كلمة حلوة، فانت ما هتصدقي كلمة واحدة حلوة من وسط ألوف الكلام اللي كان بيقوله لك حلو، او ايا كان طريقة التعامل اللي كانت مبهرة بشكل رهيب. يا دوب هيديلك حاجة فتافيت كده علشان خاطر يضمن بعد كده ان انت هيعودك بقى. هو كده بيعودك على ان لما يسيبك انت هتجري وراه تدور عليه، وبعدين هو يديلك فتفوته كده من الحاجات الحلوه اللي انت بتحبيها، تقوم انت جاي على طول جري راجع له تاني. وهو ده اللي النرجسي بيدور عليه، ان هو يرمي ويرجع انت تجري تدور عليه، يقعد معاكي شويه ويرجع يرميكي وترجعي له، وهكذا. هي دي دوره الاستغلال النرجسي، هو دي دوره حياه النرجسي، ان هو ما بيسيبش ضحيه غير ما يعني بعد الشر بقى تموت بقى، تكون خلاص انتهت الحياه، انتهت من جسمها خالص، فخلاص هي كده مش هيعرف يعمل معاها حاجه. انما طول ما هي عايشه، طول ما انت عايشه، انت ضحيه للنرجسي ومش هيسيبك مهما حصل. المشكله بقى ان انت خلاص كده رجعتي له بعد ما رمالك فتفوته من الحاجات اللي اتفقنا عليها ديت. هتبداي ترجعي له وانت مقتنعه بان هو سبب حياتك وسبب وجودك، مش هتقدري تتخلى عنه او مش هتقدري تستغنى عن وجوده في حياتك. تبقي رايحه له وانت مقتنعه ان ما ينفعش ان انتوا تسيبوا بعض، لان ده بكل تاكيد طبعا المرحله اللي هي الاولانيه كان مغرقك في الحب والاهتمام والسعاده، فانت كنت سعيده كنت مبسوطه. اما بعد عنك كنت حزينه، فهو كده بيعودك على ان قربه منك هو السعاده وبعده عنك الحزن. فانت ما فيش حد بيحب يبقى حزين. هتفضلي تحاولي دايما ان انت تعملي له كل اللي هو بيحلم بيه وتنفذي له كل طلباته، برغم ان انت ما بتعمليش حاجه اصلا غلط. يعني انت هتلاقي نفسك في حيره، ما بتعمليش اي حاجه غلط تخليه يعمل معاكي كده. هو كل الموضوع ان هو بيقنعك بينك وبين نفسك عشان بيجهزك للمراحل اللي بعد كده، ان انت لا يمكن تفكري تبعدي عنه تماما. لا، انت لو حتى سبتيه شويه انت برضو اللي هتتعبي، لان انت متعلقه بيه اكتر. هو مش متعلق بيكي، هو بيمثل عليك، انما انت اللي مشاعرك حقيقيه، انت اللي بتحب فلان ومتعلقه بيه. فبيعودك على ان انت دايما كل ما تبعدوا عن بعض شويه انت اللي تدوري عليه وتجري وراه وما تستغنيش عنه. الحاجة التانية برضو ان انت مجرد ما بيعودك على الطريقة دي، فمجرد ما يطلب منك اي حاجة انت هتنفذيها عشان تبقى مقابل لوجوده في حياتك. يعني هيبدأ يستغلك برضو مش هيبدأ، هو كده كده بيستغلك. فهو انت رجعتي له، رمالك فتفوتة، رحت انت راجعه له، خلاص لما هيعاتبك شوية او انت هتعاتبيه شوية، هيلعب بمشاعرك شوية. طيب انا محتاج كذا، بأي شكل من الاشكال بقى، بالطريقة جهنمية من طرقه هتنفذيها له مهما كانت. مهما كانت هو عودك على كده خلاص. بتيجي بعد كده المرحلة الثالثة اللي هي الإلقاء والتخلي أو البعد والتجاهل، وإنه يتركك تماما. هو خلاص أنت كده رجعتي له. المرحلة اللي قبل دي أنت دورت على إيه اللي مزعله وإيه اللي خلاه بعد عنك، ورمالك الفتفوتة اللي اتفقنا عليها وقلناها، فرجعتي له. طلب منك طلبات معينة أيا كانت الطلبات، تختلف بقى مادية جسدية أي حاجة. خد منك اللي هو عايزه، خلاص هيقوم يرميكي تاني. هيبدأ بقى يرميكي، يتركك تماما ويبعد عنك خالص. هو خلاص كده يعتبر كل يوم بيتأكد بعد المرحلة السابقة اللي حصلت دي، اتأكد ان انت خلاص متعلقة بيه ومش هتقدري تعيشي من غيره. نجح اسلوبه في ان هو يسيطر عليكي سيطرة كاملة. فهو خلاص كده انت كمان حققتي له الطلب اللي هو عايزه، خلاص هيبدأ يسيبك بقى لان هو ضمنك خلاص. طيب هو سابك ليه بقى حضرتك؟ هو ما سابكيش خالص، لا هو سابك علشان هينشغل بقى شوية مع ضحية تانية، لان زي ما قلنا هو متعدد العلاقات ومتعدد الضحايا، لازم يكون معاه ناس تانية. هو طبعا مش هيقولك انه رايح عشان يسيبك عشان رايح لضحية تانية، لا هو هيسيبك عشان يجهزك للمرحلة اللي بعد كده، اللي هي مراحل السيطرة والبهدلة. المراحل اللي احنا قلنا عليها ان انت لو ما بعدتيش في المرحلة التانية اللي قبل دي، يبقى انت هتتبهدلي وهتتعبي جدا. هو ده اللي هو بيجهزك له بعد كده. فهو دلوقتي بينشغل مع ضحيه تانية، بحيث ان انت الضحيه دي تحل محلك اثناء ما انت غايبه عنه، وفي نفس الوقت لما يجي ينفذ مع الضحيه الجديده
مرحله الالقاء والتخلي اللي احنا بنتكلم عنها دي، يبدا يرجع لك، يبدا يشوف ضحيه ثالثه. المهم ان هو ده اسلوب النرجسي في المرحله دي بالذات. يعني هو حاليا شغال مع الضحيه الثانيه اللي هي بدالك المرحله اللي انت مريتي بيها قبل كده، اللي هي مرحله الاغراق العاطفي والشعور الرومانسي الرهيب اللي انت عشتيه. انت دلوقتي مكانك هيبقى فين؟ دلوقتي هيبقى في اخر القايمه، هيسيبك خالص، ما فيش اي اهتمام من ناحيتك، من ناحيته ليكي خالص، مش هيحس بيكي اصلا. تلاقي نفسك كده تيجي تكلميه ما يردش عليكي، تيجي تتصلي بيه ما يتواصلش معاكي. المهم ان هو هيسيبك خالص، بعد ما كان الاول مهتم بانه كل يوم يكلمك، كل يوم صباح الخير مساء الخير، كل يوم الحاجات اللي هي التواصل الجنوني، او اللي هو مرحله العواطف الكبيره قوي دي، ان هي كل حاجه تبقى كل حاجه في حياته. لا دلوقتي انت ولا لك اي قيمه عنده. حضرتك دلوقتي نزلتي لسابع ارض، بعد ما كنت في السما فوق دلوقتي خلاص هو نزلك للهاويه زي ما بيقولوا. زي ما قلنا يا جماعه، المراحل الجايه اللي هي المرحله دي والمرحله اللي بعديها مرحله دمار شامل للضحيه. مرحله التخلي والالقاء دي يا جماعه بيختفي من حياتك تماما، بتعيشي اسوأ ايام حياتك. طبعا انت ما عملتيش حاجه في المراحل اللي قبل كده وعاقبك وسحب الاهتمام بتاعه ليكي، فطبعا انت عملتي كل اللي تقدر عليه، عملتي كل حاجه واكتر، يعني وما فيش حاجه ما عملتهاش. فهتبداي تكلمي نفسك بالفعل، حرفيا هتكلمي نفسك انا ايه اللي انا عملته. لا، والمشكله انك بتلومي نفسك الاول. يعني الضحيه يا عيني ما بيتكلمش من انبهاره بالشخص النرجسي. الشخص النرجسي ده مبهر جدا يا جماعه، ومخادع بشكل بشع جدا، لدرجه ان هو من سيطرته على مشاعرك انت هتفكري ان انت العيب عندك انت والخطا عندك انت، هتقعدي تجلدي في نفسك وتلومي في نفسك. هو انا ايه اللي انا عملته؟ وايه اللي انا حصل مني علشان يعمل معايا كده؟ ده انا عملت كل اللي هو عايزه ونفذت له كل اللي هو طلبه، اي حاجه هو عايزها انا عملتها، ليه هو عمل معايا كده؟ زي ما قلت لكم المرحله دي هتبقى يعني مرحله مسيئه جدا ليكي، نفسيتك هتتدمر، حياتك هتبقى صعبه جدا، هتنقلب راسا على عقب. عشان كده انا قلت لكم قبل كده النقطه الفاصله في علاقتك بشخص زي دوت انك تسيبيه وتجري في المرحله اللي فاتت، اللي هي مرحله ان هو اول ما يسحب اهتمامه 180 درجه انك انت تهربي، لان بعد كده اصعب من دلوقتي. المشكله بقى ان هو هيبقى مسيطر تماما على مشاعرها وعلى تفكيرها، لدرجه ان اي حاجه هتحصل حواليها هيكون مرتبط بيها. يعني اي حاجه هتحصل، زي مثلا راحت مكان معين كانوا بيتقابلوا فيه هتفتكره، سمعت فيلم معين سمعوه مع بعض هتفتكره، كل حاجه في حياتها هتفكرها بيه. وهي دي اصعب مرحله يا جماعه في مراحل البعد لما بيتخلى عن الضحيه، لان هو بيربطك بكل حاجه في حياتك بيه، اي حاجه في حياتك مرتبطه بيه هو، لدرجه حتى لو سمعتي مزيكا هتفتكريه هو، اي حاجه في حياتك، تصرف معين، كلام معين هيفكرك بيه، لان هو ربط نفسه كويس قوي بكل حاجه في تفاصيل حياتك. فانت بالنسبه له دلوقتي خلاص انت كده مرتبطه بيه بشكل فظيع، هو بالنسبه لك ادمان. وزي ما المدمن بيبقى مستحيل او من الصعب جدا ان هو يبعد عن المخدر اللي هو بيتعاطاه او اللي هو بياخده، بيبقى في عنده زي اعراض انسحابيه كده، الالم، ولما بيبدا يقل الحاجه اللي هو مدمن عليها او متعود عليها في جسمه، فيبدا جسمه يتعب ويتالم بشكل بشع، الالام بتبقى رهيبه جدا. كذلك لما بيبعد عنك النرجسي او شخص النرجسي السام دوت، بتتعرضي لالام نفسيه وجسديه، وكل حاجه في حياتك هتنقلب حالها 180 درجه، كل حاجه هتتغير في حياتك. كل اللي انت فيه دوت وهو عايش حياته 10/10 ومبسوط جدا وسعيد جدا. ليه بقى؟ لانه هو بيقضي وقت لطيف مع ضحيه جديد. انت بالنسبه له ما بتشكليلوش اي اهميه ولا اي حاجه خالص في حياته، انت ولا حاجه في حياته، انت مجرد مرحله في حياته، اداه بتحقق له حاجات معينه في حياته، بيتغذى عليها، مشاعره نفسها بتتغذى عليها. هيسيبك بقى تتقتلي نفسيا وتتقتلي جسديا، وتبداي تكلمي نفسك مظبوط وتتدمري نفسيا، حياتك كلها تبدا تتدمر وتتلخبط لحد ما تيجي المرحله اللي بعد كده اللي هو استعادتك تاني، ويبدا يكون هو بينفذ بقى المرحله اللي قبل دي مع الضحيه اللي كان معاها، يبدا هو يسيبها ويبدا هو يكمل معاك المراحل بتاعته. هو حياته كلها عباره عن مراحل تدمير، مراحل تدميريه ومراحل مسيئه. المرحله الرابعه اللي احنا هنتكلم عنها الاخيره بتاعت مراحل دوره الاستغلال النرجسي، وهي استعاده الضحيه، انه يبدا يرجعها للفخ بتاعه تاني. هي حاليا استوت، يعني خلاص، يعني ما عادتش متحمله، كل حياتها متلخبطه وواقفه على شعر زي ما بيقول، ان هي خلاص حياتها متلخبطه، ما بتفكر كتير، ما عادتش مركزه لا في شغلها ولا في بيتها ولا في حياتها ولا في اي حاجه خالص ولا في دراستها. فيبدا يحاول يرجعها تاني لعلاقته معاها.
المرحله دي بقى عايز اقول لكم عليها ان انت خلاص هتبقي فقدت الامل، قربت تفقدي الامل في انه يرجع لك تاني او يرجع يفكر فيكي تاني. فهو انت في مرحله دلوقتي هتبداي تهيئي نفسيتك اوتوماتيك بدون ما تحسي، هتبداي تهيئي نفسك على التعود على انه مش موجود. هو هيجي لك بقى في النقطه دي، في الوقت ده، الوقت ده اللي هو انت خلاص يعني قربت تفلتي فعلا من ايده، اللي هو ايه، بعد ما نفسيتك اتدمرت وحياتك اتدمرت بسببه، لا انت خلاص هتبداي تعتادي. الانسان زي ما بيعتادي الالم، انت برضو اتألمتي فترات طويله جدا، وبيسيبك فترات طويله، مش فتره يعني يوم ولا اتنين ولا اسبوع، لا هو بيسيبك ممكن توصل بشهور، مفيش مشاكل خالص. بيكون انت بقى حالك بقى عامل ازاي، بيكون حالك بقى غير الحال. فبيجي لك في وقت يعني قاتل بالنسبه لك، بتكون انت خلاص على وشك ان انت يعني تضيعي منه تماما او يفقدك، فهو مش هيسمح ان هو يفقدك زي ما قلت لك. فهو كمان يعني فاهم وشاطر قوي في انه يختار المواعيد، وكمان عارف ومعاه اسبابه ومعاه جاهز، هو جاهز بكل حاجه. بيختار الوقت كويس قوي، لان اختيار التوقيت بالنسبه للنرجسي ده حاجه بارعه جدا، ان يقدر يجي لك امتى وينسحب منك امتى، يبعد عنك امتى ويرجع لك تاني امتى. فجاه هتلاقي النرجسي بيرجع لك وبيتواصل معاك تاني فجاه. لا والجمال بقى في الموضوع ان هو هيرجع لك ولا كانه عمل حاجه، ولا كأن حصل حاجه. ايه الجمال اللي احنا فيه دوت، ولا كانك كنت غايب فين، ولا كنت ايه يا عم في ايه. مفيش الكلام ده بالنسبه له، هو ما بيعترفش او ما بيواجهش بالمشكله اللي كان عملها، او ان هو بعد ليه او مش ليه، هيتعامل بطبيعيه تامه. لا وهيرجع لك بقى ايه، الابهار كامل، يعني هيبدا يرجع لك تاني الكلام الجميل والوش الجميل والابتسامه الرائعه والكلام الحلو اللي انت برضو افتقدتيه، مش افتقدتيه ده انت يعتبر قربت تنسيه. المشكله بالنسبه لك حاليا برضو ان انت جاهزه على اي حاجه، مستنيه منه اي كلمه حلوه. المشكله كمان ان انت هتصدقيه، هيقول لك اي حجه هبله من حججه، هو معاه حجج كتير وجاهز، لانه لازم يكون معاه حجه لغيابه، غيابه الطويل اللي غاب بيه عنك دوت، لازم يكون مجهز حاجه وحاجه وجيهه جدا، وانت كمان هتتلككي وما تصدقي ان هو يقول لك حجه، ومع كلمتين حلوين من عنده انت وقعتي تاني في الفخ ورجعتي له تاني. ممكن جدا انه يعترف لك انه كان غلطان، عادي جدا، ما عندوش اي مشكله. المهم انه هيرجعك تاني، المهم ان هو كل هدفه انه يرجعك. ده انا كنت غايب، ده انا كنت عملت كذا، ده حصل لي كذا، ايا كان بقى الحجج، ما مش هنقول امثله. المهم ان انت هتصدقي الحجه اللي هيقولها، بالاضافه لان انت منتظره منه اي رجوع، وانت فعلا محتاجاه، لان حياتك متدمره بقالك شهور. حتى لو انت رفضتي عودته من اول مره، هو خلي بالك مش هيسيبك، وهو عنده صبر ملوش حدود، وعنده اصرار ان هو يحقق هدفه، والهدف المره دي ان هو يسترجعك تاني للعلاقه معاه. فهو مش هيزهق ولا هيمل ولا هيكل انه يطاردك ويرجعك تاني للعلاقه. مره مش هترضي تسامحيه، التانيه مش هترضي تسامحيه، هيقول لك انا غلطان، انا سامحيني، انا عرفت غلطي، انا لا انا انسان مش طبيعي، انا شكلي كده فيه حاجه. المهم ان انت تقتنعي بان هو اللي حصل ده على غير ارادته، وان هو المهم يعني ان انت النهايه هدفه اللي هو هترجعي له، وهو ده المطلوب، وده اللي هو بيشتغل عليه وهيشتغل عليه لحد ما يحققه. طيب يا جماعه، انت هنفترض ان انت رجعتي له، هو غالبا بترجعي له. دي بقى المصيبه الكبيره والمأساة الفظيعه اللي هتحصل لك، ان انت هو منقي المواعيد اللي انت بيتعامل معاكي بيها، ونقى الوقت اللي هيرجعك بيها للعلاقه، عارف ان انت هتموتي على اي حاجه ومحتاجه له ومحتاجه وجوده في حياتك باي شكل من الاشكال. المرحله القادمه دي مرحله قاسيه جدا عليك، لانه هيبدا يتعامل معاكي بمنتهى القسوه في الانتقام، لانه هينتقم منك. هو مش هيعاملك حب كده باستمرار، لا، انا قلنا قبل كده ان النرجسي ما بيستمرش في علاقه. العلاقه بتاعت النرجسي، الكلام الحب اللي بيقوله ده لهدف معين عشان يحققه. هو لما قاله لك في البدايه كان عشان يوقعك في فخه، ولما قاله لك برضه دلوقتي كان علشان يرجعك للعلاقه تاني. مش معنى كده ان هو تاب، لا، النرجسي لا يتوب عن اللي هو بيعمله. ما تنسيش ان هو دلوقتي معاه ضحايا تانية، اوعوا تفتكروا يا جماعه ان النرجسي بيقعد بضحيه واحده. ده معاه ضحايا تانية، وهو يا دوب لما رجع لك كان يا دوب بيستريح عندك، يعني زي اللي بيقولوا بيستريح كده على ما يهيئ التانية، لان هو التانية برضه بتتعاقب دلوقتي. اللي انت مريتي بيه قبل كده هي التانية او التالتة او الرابعة بمختلف الضحايا او العدد. انت مرحله بالنسبه له، انت جايه النهارده هيكمل معاك لحد ما التانيه تكون استوت ويروح لها برده ويسيبك تاني، كده كده هيسيبك تاني، وترجع المراحل اللي احنا بنتكلم عنها النهارده دي تتكرر في شكل دواير عماله تلف. انت مش هتبطلي، الموضوع مش هينتهي على كده. وخلي بالك المره دي لما هيسيبك الموضوع هيبقى مؤلم جدا، وهيبقى اسرع من المره اللي فاتت. يعني هو فضل معاكي فتره معينه المره اللي قبل دي قبل ما يسيبك، لا المره دي هو رجع لك
قعد معاكي اسبوع شهر على ما قابلتي ان انت ترجعي له، مش هيكمل معاكي وقت طويل وهيبدا يسيبك تاني. المهم ان تاثير العوده ده يا جماعه هيبقى على الضحيه فظيع جدا، وهيبقى مضاعف. كل مره بتبعدي عن النرجسي وترجعي له بتكون الالم افظع واقوى واشد من المره اللي قبليها. عشان كده انا بقول لكم هي مرحله معينه كده، انت لو ما اكتشفتيش ان انت في علاقه مش كويسه مع شخص غير طبيعي او شخص نرجسي وما هربتيش بسرعه، هيكون الالم فظيع وهيكون الدمار اكبر، وممكن ما يبقاش يعني العلاج هيبقى صعب جدا، او ان انت تدارك المشكله هيكون صعب، هيكون نفسيا بقى وممكن ماديا، واذا كان في ارتباط زوجي او اولاد او الكلام ده هتبقى فيه خسائر كبيره. عشان كده انا بقول من البدايه احنا بنفهم الناس على قد ما بنقدر بس طبيعه العلاقه ديت وطبيعه الناس دي بتبقى عامله ازاي، ومحدش يدخل الدنيا في بعضها برضو ويقول ان احنا بنتكلم على مشاكل وبنعمل البيوت ومش البيوت والكلام ده كله. احنا بنتكلم في علاقات نفسيه غير طبيعيه، علاقات مضطربه، علاقات ملهاش علاج. اللي بنتكلم عنه ده مش ممكن يكون مشاكل طبيعيه. الدمار بيبقى كبير يا جماعه على الضحيه اللي بتتعرض للي احنا بنتكلم عنه ده، دمار نفسي شديد جدا. وفي يعني نماذج كتير قوي ممكن تقابلوها في حياتكم، تشوفوا الدمار اللي وصلت له قد ايه، الناس اللي وصلت المستشفى والناس اللي حاولت تنتحر، الناس اللي يعني حياتها كلها اتدمرت. موضوع مسيء بشكل بشع جدا. ويعني اتمنى النهارده ما كنتش طولت عليكم الفيديو يا جماعه، بس كان ضروري لازم نتكلم في الموضوع ده النهارده عشان الناس تبقى فاهمه طبيعه العلاقه بتبقى شكلها ازاي مع الشخص النرجسي السام ده. بشكركم ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ومنتظر تعليقاتكم، ونتقابل ان شاء الله الفيديو الجاي. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.